حبيباتي احبائي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. قناه الاميره بلقيس ترحب بكم وتتمنى دعمكم بالضغط على زر لايك او ابوني باش توصلوا بكل جديد. قبل ما نبدا الوصفه ديالي بغيت نوريكم واحد الحيله اليوم اللي هي استيس. هاد القهوه اللي كتبقى لكم قهوه كحله اللي كتبقى كلشي كيعرف بانها كنحطوها في لي بلانت، كنحطوها في لافابو باش كتسرح لنا شويه دوك المجاري المياه، ولكن انا كنستعملها لهذا الغرض. هذه كان منين كنستعمل القهوه كتبقى ليها التفل هذا ديالها، هاد التفل هذا كنحطو حدا كنديرو فواحد الزليفه، كنحطو حدا لافابو. كل فين ما غسلت المعان او غسلت نقيت خضره او حاجه كنطليها ليديا هكا، كنطليها هنايا هكا صافي شويه وكنخليها، كندير بها ان غوماج. هيا كنغسلها عاوتاني فين ما جيت كنغسل شي حويجه كنطليها عاوتاني مزيانه لابو، منها غوماج، منها هيدراتاسيون، منها كلشي. كناخذها كندير لها هكذا توت سويت كنغسلها، ما كنخليها ما والو. عاوتاني فين ما جيت لحدا الكوزينه في لافابو قضيت شي غرض او نقيت شي خضره او شي حاجه كندير عاوتاني هكذا مزيانه بالنسبه بحال انا عندي هاد العريقات في يدي كتخفض من الانتفاخ ديال العريقات هادو اللي كيكونوا منفخين في اليد، حيت كتكون هذه اني مع الواحد، كل واحد يدي كي دايرين. انا عندي هاد العريقات في يديا، دونك هي بحال كدير ان مساج، واحد دريناج، كندير بها كان بيتي مساج سيركولير، كتنقص من هذا الانتفاخ ديال هاد العريقات اللي كيكونوا في اليدين. وهنايا كترطب اليد وكتعطيها واحد النعومه. من بعد ملي كنغسلو كنلقاو اليد ناعمه ونظيفه مزيانه. حتى لهذا ملي كتكون هاد لا روبوس دي زونغل هذه مزيان نحكوها هنايا على الضفار، حتى هي كطول الضفار هادو، لان كثره الماء هي اللي كتقصف الاظافر، كثره الماء كتقصف الاظافر. دونك كنجيو هنايا كنبقاو نحكوها على هاد لا غاسين دي زونغل هنايا. واللي عنده هاد لا كيتيكول هادي لا بومارك اللي كتكون هنايا اوتور دي زونغل، فهاد البورتور حتى هي كتحيدها. هاد لو بورتور دو لونغل كيكونوا فيه دوك الحيمات ميتين، دونك راه كتساهم في القضاء عليهم وكتفافوريزي لا روبوس دو لونغل، كيكون صحي. ها هو هذا. دونك هذا هو لو بيان في ديال هاد القهوه، تكون دائما حدا لافابو. انا غادي نغسل يدي ونرجع معكم باش نبدا الوصفه الرئيسيه ديال هذا الفيديو. دونك كما قلت لكم هما ليديدات رطيبين وناعمين زوينين. الوصفه ديالنا اليوم هي لالوي فيغا. لالوي فيغا فات ليا سبقت ليا درت لكم واحد لا فيديو مع جوز الهند. دابا هاد الوصفه هذه متغيره شويه وغادي نستعملها انايا مع زيت دوار الشمس، زيت زريعه الكحله اللي هي هذه. بزاف الناس كيقولك لا راه زيت القلي، زيت الاكل ما كتصلحش للشعر. بالعكس هي مفيده للشعر، كتحفز بصيلات الشعر على النمو، كترطب فروه الراس. بالنسبه للناس اللي كيصبغوا شعرهم بحالي، فوالا اللي كيصبغوا الشعر ديالهم، دونك كتحيد دوك لي روجور اللي كتكون في الشعر، الجلد ديال الراس ديال الناس اللي كيصبغوا. بعض الناس اللي ما كتحملش الجلده ديال راسهم لا كولوراسيون، دونك كيكون شعرهم كيولي غوز بحال الجلده ديال شعري انا. ولكن لقيت بان هاد الوصفه هذه هي اللي وفقتني صراحه الله، دونك قلت علاش ما غاديش نجربها مع الاحباء والصديقات وحتى الاصدقاء. علاش لا؟ لان حتى الرجال راه ولاو كيصبغوا شعيراتهم، دونك حتى هما خصهم يقادوا الشعيرات. ما فيها باس، لان كتنبت الشعر من جديد، كتنبت الشعر وكتعطيه واحد اللمعان، وكتعطيه لا غوبوس ومزيانه. هي حتى هي فيها سيلينيوم اللي كيشبب الشعر مع لاج، مع المده، مع المرض، مع كذا. دونك كيرجع الشعر تالف وكيرجع متقصف متضرر مع لا كولوراسيون اوسي. دونك باش كنحيوه كنبقاو نديرو هاد لي ماسك، هاد النبتات الناتوريل ما فيهم لا لي زاديتيف لا والو، هما اللي كينفعوا الشعر من المزيان. دونك غادي ناخذ هذه
داك المره درت اللب ديالها. وكما كنقول لكم دائما من الاحسن يكون عندكم واحد البو. انا داك النهار عاد غرستها ما شاء الله. انا عندي في الحديقه ديالي مي غرستها هنا في هذا البو غير باش نوريكم بان في ساعه كتنوض ما شاء الله. ما كتحتاج كاع لا ما كتحتاجش بزاف ديال الماء لا والو، غير حطها وصلع بيه مره كتسقى داك شويه كوكا ديال الماء سي تو. دونك انا جيت هنايا عندي هنايا واحد 10 من الحبات ديال لالوي فيغا، وعندي واحد كاس زيت ها هو ماشي غادي ندير ليه لا بوبليسيتي، مي حيت هاد عافيه هذا وليت كنستعملوه بزاف، لقيتو زيت مزيان خاطر نقي. دونك اللون ديالو شفاف كتحس به بانه زيت. هاد عافيه زوين. انا باقي ما عنديش لا بوبليسيتي لا والو، دونك كندير لا بوبليسيتي لراسي والاحباء ديالي. دونك هاد زيت عافيه زوينه وزوينه لابو ان شاء الله. واخا دير غير هكذا وتطلي بها اليدين راها مزيانه. دونك سي تري بون pour la peau, pour le cuir chevelu et aussi pour les cheveux. دونك كناخذوا هاد النبتات هادو كنحيدوا لهم هاد الجنيبات، ما غاديش نقيهم باش ناخذ داك اللب. دونك بلاتي باردون غادي ندير هادي هنا، كناخذ هادي كنديرها هكذا فوالا. كناخذ عاود هادي كنحيد لها هاد الودينات هادو حيت كيكون فيهم داك الشويكات il vaut mieux s'en débarrasser. دونك فوالا كندير لهم هكذا. هيا عاوتاني سهله دابا حيت هاد الايام ما كايناش الشمس بزاف، دونك ما شاء الله ولا فيها الماء بزاف. داك المره كندرت معكم الوصفه كان الصيف كانت نشفات، دابا ما شاء الله شوف الماء راه ممكن تحيدوه وتحكوها غير هكذا على الشعر ولا هكذا. دونك راه مزيانه وبلا ما تبقاو تمشيو عند العطار تشريوها من عند العشاب التوامن. كتاخذوا واحد الجدير ديالها من عند الاصدقاء ولا من عند اي كان صافي كديرها في البو، ما كتطلبش عنايه فائقه، كتطلب واحد شويه ديال الماء مره وسيتو. دونك هيا غنستمر كلهم نقطعهم هكذا. دونك ملي حيت لها هاد لي زيكستريميتي وحيت لها داك الشويكات كنجي هنا كنقطعها نورمال. هيا ان تي مورسو فوالا نجمعها، ممكن كاع نجمعها او ميم طون ونقطعها بحال هكذا. هوب فوالا كنقطعها صغيره بحال هكذا فوالا. من الاحسن نديرها ديريكتومون. كناخذ واحد الكاسخول، واحد الاناء كيف ما كان. انا خديت هاد الكاسخول هادي كنكب فيها داك لي مورسو هادو وكنخوي فيها الزيت. هذا زيت العاديه ويل دو تابل، هي راه ماشي عاديه، راها ديال لي غرين دو تورنسول، زريعه الكحله دوار الشمس ولا نوار الشمس. دونك دابا درت 10 ديال سميتو، غادي نزيدها بلاتي نزيد واحد الكويس. دونك حيت ديك المره درت غير 6. دونك فوالا 2 فيغ يعني جوج الكؤوس ديال نوار الشمس و10 ديال النبته ديال لالوي فيغا. دابا انا غادي نطبخها ونجي معكم. دونك كما قلت لكم انا درتها فوق النار، ما غاديش نخليها تغلي بزاف باش حتى الزيت ما غاديش تفقد من ديك لو بيان في ديالو. دونك من الاحسن الزيوت كتكون افخوا، كتكون اهم من الزيوت اللي كتكون اشو. دونك هذه ما غاديش نخليها تطبخ بزاف، انا جوست يلا حطيتها. هي دي غليتها في بروميير ايبوليسيون يعني في الغليه الاولى. هيا ما غاديش نخليها هكذا حتى تفقد داك لو بيان في ديالها. فوالا هي دي باردون. هيا غير الغليه الاولى سي تو. شفتوا؟ دونك هنا راه حطيت 10 ديال النبتات ديال لالوي فيغا، 2 كيسان ديال زيت ويل دو طابل، زيت المائده اللي هو راه ماشي ديال المائده، لا هو راه ديال الزريعه الكحله ديال نوار الشمس.
اللي حتى هي راه فيها واحد الفوائد كثيره ولا تحصى، بالنسبه لا بالنسبه للاكل ولا بالنسبه للجلد والشعر. حتى هي كتمنع تقصف الشعر، حتى هي عندها لي بيان في بزاف ديالها على الشعر. وكنحطوها في الميكسور، كنحطوها في الميكسور كنسقطروها مزيان. هي دي كنطحنوها ميكسور لا غوبو اي حاجه كنطحنوها. دونك ملي طحنتها ها هي كنجي هنايا كنجيب واحد القرعه زجاجه من الاحسن اللي عندك ملونه ماشي مشكل، ما كاينش هانيه. دونك كنجيب واحد الصفايه وكنصفي. دونك هذا هو الزيت اللي عطاتنا هذيك جوج كيسان ديال زيت نوار الشمس و10 النبتات ديال الالوي فيغا. عطاتنا هاد الزبيته ها هي. هذه كيجتمعوا لي بيانفي ديال الزريعه ديال بذور نوار الشمس مع لي بيانفي ديال الالوي فيغا، كيعطيو هاد الخلطه متجانسه وكتجانس مع بعضها وكتعطي واحد لي بيانفي بور لو كوير شيفولو، الجلد ديال الشعر، فروه الراس المتضرره باش كتنبت لينا الشعر، كتمنع التقصف وكتخليه بغيون وما فيه حتى شي بروبليم. مي كما كنقول دائما الاستمراريه هي اللي كتصوب الحاجه، والاكل من الداخل. دائما لا بغينا نعالجو ليكستيريور ديال لو فيزاج ديال لو كور ديال الشعر كناكلو من الداخل وكنعالجو من برا. دونك كنستافدوا من لي دو كوتي. دونك كنتمنى هذه الوصفه تنال اعجابكم لانها سهله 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 ومفيده. الافاده ديالها اكثر من الخدمه اللي كنديروا فيها. دونك تحياتي لكم جميعا. اتمنى ان شاء الله ترقكم الوصفه وتدعمونا بلايك، بالضغط على زر ابوني، تفعيل الجرس باش توصلوا دائما باي وصفه اللي مفيده ومجربه. دونك هادشي انا اللي كنقول لكم كنجربوا اي حاجه وصفه درتها لان كناكلها، اي حاجه وصفه درتها لان كنطبقها على نفسي. دونك n'hésitez pas, n'ayez pas peur. Bonne journée, باي باي عليكم.